صلاح الدين. سابقا ماكو كان خطوب. اوقف اوقف. ما عندي دليل، انت توقفي. عندي دليل. ما عندي دليل أصلاً. عندي دليل. لا ولا عندي دليل. هذا حكي عام. لا لا لا. والله ولا عندي دليل. انا مظلومه. اصلا حتى عندي دليل. هي الزايدين على اساس مظلومه، ضغط جماهير. لا تحكي انتخابيه، لا تعيين، لا تخلق، لا تتاجر بمعاناه الناس. الانتخابات خط احمر. بس تهدئه، بس تهدئه، تهدئه، تهدئه. لا يمكن ادخال الانتخابات. اريد اعلي صوت الحق، اريد يخلص صوت الحق المدافع. اي انت الحق. ان شاء الله. لا تخلصين الانتخابات من معاناة الناس. تاخذ وقت. يرحموا معاناة الناس. انت من حالة الجهة. ارحموا معاناة الناس، المساكين المظلومين. استاذ كريم لو سمحت لي راح تاخذ وقتك بالرد، بس خلينا نستمع يا ريت باختصار وبهدوء. نعم. اشربي مي، تفضلي اشربي. لا ما عندي شيء، دا جاوبه خمسكم. طيب. اكو مظلوميه للمكون السني. ماشي. اكو اختطاف للمكون. نعم. اكو استهداف ومنع. ماكو اي استهداف. لا اكو استهداف. لا الان الحكومه العراقيه، الدوله العراقيه يشكل دواعش حوادث 70%، ثلثين. لا هذا كلام طائفي. هناك خطاب. ليس. نرجع عن موضوعنا، نرجع عن موضوعنا استاذ كريم، ست عتاب، نرجع عن موضوعنا. هذا غلط الكلام. استاذ كريم. لا لا تقولين طائفي. غلط كلامك. لا تقولين الان اكو استهداف المكون. استاذ كريم، استاذ كريم. الان يتبعون ثمن داعش. سيدة عتاب. طائفي ومتشنج. لا كلام خطر، هذا خطر. لو سمحت لي. كلام طائفي. لا كلام طائفي. يا استاذ كريم لو سمحت لي، سيدة عتاب شوي خلينا نهدي النفوس. انا هذا ما مجال. خلينا يحاول يسكت صوتي كعادتهم، يسكت كل الاصوات الوطنيه. اريد اسالك، يعني اريد اسال.